خطى على الرمل، صمت الوجود وعزلة الأصداء، وبكاء بحر قرب بحر بكائي. هذا العناق المر آخر شهقة ذبحت ليسطع فيك بعض غنائي. تمشين ماء دون قطرة مائي، وأنا المشقق من ظما الصحراء. تعبي لهاث الرمل يركض حافيا ويقول مبتسما تعال ورائي. ما زال في القلب الصغير مساحة لسعادة تأتي على استحيائي. لي خطوة في الضوء، بسمة طفلة أشفقت منها كي أتم ضيائي. أهديت لاسمك وردتين فقلت لي هيئ خطاك لرحلة الإشقاء. لقد اصطفاك اسمي لتعرج آية، فأقم صلاتك تحت أي سماء، واختر مكانك في الرؤى وطنا، ودع عينيك تحملني فأنت الرائي. صليت ثم مشيت حتى قيل لي أرض مقدسة، خلعت حذائي وصعقت حين رأيت برهان الرؤى، ورأيت حين صعقت روح الماء. نكست زنبقتين بين أصابعي وأقمت قنديلا على أشلائي. وطني هو اسمك، غربتان ووحشة في الروح تنهش وحدتي وصفائي. وطني ملاذ الوقت دون خطيئة، وسكون ليل طاهر الأخطاء، حيث الشهادة أن تضيئك قبلة مجنونة من طفلة حمقاء. هربا بذاتك من رؤاك ومن يد تبعتك منذ أشرت بالإيماء. لولا عناق الأمس كنت فقدتني ووجدت بين حقائب الغرباء. تأويل رؤياي الدموع على القميص، ودلو راحلة وبئر خوائي. أبتاع نفسي لن تقطع قلبها امرأة العزيز، ولن تقد ردائي. لولا عناق الأمس كنت أضعتني ومحوت في مطر الطريق ورائي، وخلعت معطفي الوحيد مبللا بشذاكي كي لا يستبيح عرائي. قدمت نفسي مطمئنا خطوة، ووقفت متكئا على أعضائي. ظلي وراء الباب يسمع صمتنا، وأنا وراءك مذنب بحيائي. عانقتني سهوا وقلت غواية، طوبى لتيه عناقي الحوائي.